هلا ابو عصام هيك عمل فيه؟ شو صار ساعة عم نحكي يا ابو الحكم؟ الله وكيلك عمل لك داقة عينه على رزقتي، قال شو؟ دخان الفشة خنقه وما خلى عصام يكفي حلاقة للزبون، هذا هو ابو عصام. تركي لا تكون عامل لك شي فلطي. لا يا عقيد، هلا كل ما صار شيء معي بتقول لي عامل لك شي فلطي، عامل لك شي فلطي. الله وكيلك من وقت اللي رحت فيه على حارة الطبع وعيني على رزقتي، بس ابو عصام الله يسامحه بس داقت عينه على رزقي. بعدين تعال اقول لك عقيد، يعني من يوم يومي وانا بالحاره وعم بشوي فشه، الدخله ما داقت حدا، ايش معنى وقت اللي اجى ابو عصام خنقته؟ تركي حاجة قربة وجعلي راسي منها. خلص عقيد، سكتت. لما شو صاير له عصام؟ انت عم تقول شو صاير له عقيد؟ الحارة كلها عم بتقول شو صاير له. الحارة كلها عم تحكي هيك على ابو عصام؟ ايه عقيد، الحارة كلها عم بتقول. شو بدك تساوي عقيد؟ هذا ابو عصام كسر بخاطره لتنكي. الضبضب والتي بشغلك ابو الحكم. راجع لكم.